حاجه. اعامله بقى هنا كويس بلطافه بقى وظرافه وابقى لطيف، طبعا عشان ولا احسسه كده ان انا ساكته وان انا عارفه حاجه بس ما اقولوش؟ سوري، بالعكس، ده انت تحسسيه ان انت احسن منها، اللطافه والظرف والبتاع، وتدلعيه اكتر والله العظيم هيرجع. انما بقى اصلا عارفه ودي مجرمه هيروح لها يجري. عايز الهدوء، عايز الراحه، عايز واحده بقى تدلعه. التانيه بتدلع لان هي حاسه ان هي فوتيف، هي غلطانه انها تاخد واحد من مراته، هتبقى لطيفه قوي معاه. انما انا عشان انا الاساس حبيبتي، انا الاساس، ما اقدرش اضيع كل مجهودي ده عشان واحده جت لقطته. لا، هرجعه تاني البيت. طبعا هيحطني ساعتها فوق راسه. اوعي تتخانقي، اوعي تشتمي، اوعي، ايه ده، ايه ده، مش ده مستوانا.